السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بالضيوف جداد اللي تشاركوا معايا في القناة. مرحبا بكم، غير ما تنساوش les likes الله يخليكم، والتعاليق ضرورية، الله يجازيكم بخير. موضوع اليوم موضوع سارة، كيف ديما. كيف شفتوا، كيف تصرفت معاها، كيف ما عرفنا صح ولا تمثيل ولا ما عرفناش لحد الان، ما عرفناش، لانه واضح بانه غير تمثيل، واضح لانه واحد اللقطة بانت فيها كتضحك. خليكم اخوتي مع الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا كيفاش ضحكت. ومستحيل اصلا، مستحيل سارة تقبلها تصرف بها التصرف هذا الا ومتفقين باش يديروا هذا الفيديو. ومعقوله البنات وحده مساعدة عندي في البيت تعامل معايا بحال هكا ونسكت؟ مستحيل، من المستحيلات السبعة. بالاخص تقيس ولادي، تقيس ولادي، ما تبركش عندي دقيقه، تمشي للزنقه. جات من الزنقة تمشي للزنقه، تبرك محترمه مرحبا بها، تحترم ولادي مرحبا بها، لكن تصرفت التصرف وخلاتها ساره في دارها الا وفيلم، هاكشي كله افلام. ساره غتسمع الفيديو غتبدا تهدد، غتبدا تقول كذا وكذا، ما يهمنيش انا، المهم نقول كلمة الحق، كلمة الحق نقولها. راه كله في افلام في افلام. داك النهار قالت حقه راه طاحت على الباب وضربها الباب وتجرحات وهالدم، علاش ما صورتيش لينا اختي الدم؟ قربت تجي la Binance، سمعنا طوط طوط، ما عرفنا واش في تليفون، في الله اعلم فين مخدماها. البنات حقا واش نخلي ال live ولا نسدو؟ قولوا لي واش نخلي ولا نسدو. سداتو، علاش اختي ما خليتيش تنشوفوا la Binance هازه مريم ونشوفوا الاصابة ديالها اللي قلتي اصابه وغيبوبه؟ راه كلشي واضح وباين، كلشي واضح وباين. انت الله يعاونك كتخدمي على وليداتك ساره، الله ييسر لك، ولكن ديري حاجة معقوله، ضربي وقيسي كيف كيقولوا. ولكن وإلا كانت مريم تتعامل معاك بحال هكا بصح، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، انا ومنك ما نخلاش في داري، ما نخلاش دقيقه، ما نخلاش في داري. كملوا اخوتي الفيديو حتى الاخر وما تنساوش الاشتراك، وشوفوا كيف كتعامل الولاد وتعامل ساره. من الصالين. مريم راه صغيرة ما كان والديا كيقرصوني كيسلخوني كيتبعوني كيقولوا اللبقه ممنوع، اللبقه حرام، اللبقه مزيانات، وانت مخلي ولادك هذا يلقى بهذا ياكل. لا تاكلي انت وياه ولا ما ناكلش منها. مريم. لا ما بغيتهاش. مريم. ما بغيتهاش، غناكل على خبز والزيت صافي، عائشة وعمرته ما بغيتهاش انا. شد الصلاة باش تلاقي ما بغيتهاش، كلها انت وولادك. مريم لعن الشيطان. والله نعلم ولا يخزي. مريم ما كدرتي لينا هاد الحالة مريم، هاد النهار، هاد النهار هذا مريم. اش من نهار قلت لك اختي؟ عادي الدري المقمل. الا جا الجوع المدرسة الدري. الا تدوزو كاملين، الا هاد القاعدة كلها ما كاين اكفس منها، هاد القاعدة ما كاين ما اكفس منها، وما كيحلاش هاد القاعدة من اصلا. قلت لك النهار الاول، قلت هاد القاعدة راه عندي ملعون من الكلية، ما كنحملهاش وما كنبغيش اللي ديما. شوفوا جا ادم مسكين، شوفوا حراته فيه، شوفوا مسكين فين جلس، والله راه هو فين جلس. ها هو قال لك ماما انا غير عجبتني ريحتها شميتها من من الدوش باش كنت جيت من الدوش طلعت شميتها عجبتني ريحة صح، عجبتني ريحة. كنت شحال ما مع ما شحال ما بقينا كنافس حتى هي جيت طلعت بانت لي فرحت، خدت منها شوية عاد بحال اي طفل هي شوية صافي بدات كتغوت عليه، بدات كتغوت واه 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 صافي خليتها قلت بابا دينا صافي. عرفتي ها محطوطين دابا الفرشيطات هنا، انس ما مسوقش كيلعب. قالت لك لا هنا بدلنا البوطو كاع ما بغاتش كاع تركب البوطه لا حتى هنايا. هنا راه الدار هي باقا. كتضحك، قالت لك كلشي غضب على درفيسه، الدخان ما بقاش منها. مريم على الشيطان. لكن الشيطان هو البشر. مريم على الشيطان. والشيطان هو البشر. مريم على الشيطان يا مريم. صافي صافي، بغيت باش نسير قولي جلستي ولا تقولي انا بغيت ناكل. صافي مشات ليا الشاي دابا، صافي الشاي مشات ليا. ادم اجي يا ولدي هزاج، بغاتش تاكل، شنو ندير لها انايا؟ مشات ليا الشهية، ما بقات عندي الشهية، حتى ما كانت عندي الشهوة. وكنقولها كنقول راه الفيس عزيز عليا، ولكن خاصنا تنجلسو مجموعين ونجلسو مقادين، ماشي واحد باقي في الكوزينة، واحد باقي تيلعب، واحد مشى جالس كياكل، واحد باقي عنده ما يفهم. يلا اجي اجي، شوف الله يسهل عليك، يلا اجي. وقلنا على الشيطان عافاك مريم، وكبري مريم، كبري كبري مريم، ومريم زيدي زيدي. ها هو ادم جا كيقول لها اجي، ادم اجي، يقول لها كبري اجي اجي، وصافي. وشوفي جا عندك دابا اجي. ما غنبقاش نعاودها. كولي كولي بنينه هادشي. لا جلسو. تنجلسو قال لها كولي، باقي زايد فيه. سير جلس. بلا ما تكون شي قطعة. التلفازه. انت يا غادي التفصيل. جيبي لي طب من ادم لا تجي وجا حنا يلا طفينا هادشي دا ادم. السلام عليكم، اش اخباركم؟ بلاتي نقاد النويضرات هادو مشعكين. ملي اختي تشعكوا لك النويضرات حاولي ديما ديري لهم هكا، زعما راهم مبرومين. كي درتو مع هاد البرد اختي؟ ما بقى ليا قبيلة، ما بقى ليا فين نسلم عليكم، معاهم منوضين الفوضى، مع زيت التليفون وحشيتوني في وجههم. نحط لكم الحقيقة في دقيقة. هانتي اختي مع ال peignoir ديال امي السعديه الله يرحمها، في ديال الخميس يا سيدي ربي، حمامه الريحة ديالها ما صبنتوش، الريحة ديالها كنشمها. الله يرحمه ويوسع على ضيقه القبور، الحبيبة الكبيده العمر الفنه ديالي، يا ربي نتلاقاو في الفردوس الاعلى يا سيدي ربي الحبيب، يا سيدي ربي الحبيب وسع على ضيقه القبور يا ربي يا ربي. راه همنا كاملين، راه واحد النهار ضحكتنا، واحد النهار جمعت معانا، واحد النهار دخلت لينا البهجة والسرور لديورنا، واحد النهار حبيناها بدون سبب. داكشي علاش طلبوا الله يغفر ليها، راه ما عرفناها دعوت من المستجابه. الله يعطيكم الستر، الله يرحمها في هذا النهار. يا اختي هاد ال peignoir كان يجي عليها مسكينه كي شي بنيه صغيرة، كانت تحمق وتزيد تحمق. المهم الدريات قبيلة كاع ما كنت غن partager معاكم كاع زعما شنو وجدنا الغدا وداك الشيء. اما اللي مريم تناقشت هي وادم، قلت شنو ما شنو كنجيكم هاد البلاصة هي اللي مضويه، بلاتي ندور التليفون. قلت شنو ما شنو اجي نصور البنات شنو واقع. المهم الدريات اجي نعاود ليكم هانتوما. شوفوا انا.